اهلا بيكم في فيديو جديد من قناة ماما وانا. النهاردة هنعمل فطائر دول البحر الابيض المتوسط. هنحتاج لها لبن، زبدة، ملح، خميرة، ريحان، دقيق، وجبنة مبشورة اي نوع تحبوه مع موتزاريلا. بعد ما نعجن العجينة هنسيبها تخمر ونغطيها. الحشوة هنحتاج لها طماطم مجففة وزيتون اسود وبصل. هتلاقوا المقادير كلها مكتوبة مظبوطة في صندوق الوصف، متنسوش تشوفوها. هنشوح البصل لغاية ما يغير لونه، وهنضيف ريحان عن الطماطم المجففة والزيتون، وهنفرم المكونات. وبعد كده بعد ما يتفرموا هنزودهم على البصل ونقلب كويس. وبعدين هنرجع تاني للعجينة بعد ما تبقى تضاعف حجمها بالشكل ده، ونبتدي بقى في تشكيل الفطائر على الشكل اللي يعجبكم الصراحة. يعني هنبتدي الأول بفردها بشكل مستطيل، وبعد ما نفردها بالشكل ده هنزود عليها مسحة زيت، وبعدين نضيف الحشوة على العجينة كلها، وهنزود عليها جبنة مبشورة براحتكم، النوع اللي يعجبكم برضو، ممكن موتزاريلا، ممكن اي نوع جبنة بتحبوها. وبعدين هنحاول نلفها. فقرة اللف دي محتاجة تركيز في اللي بيحصل اكتر عن شرح مني يعني، بس انتوا هتحاولوا تلفوها بقدر المستطاع. وبعدين يا تجيبوا صاج عادي وورق زبدة، يا تجيبوا الصاج بتاع الكب كيكس او مافنز اللي بيبقى متقسم وحيد كده، وبرضو ورق الزبدة بتاعه، وتحطوا فيه الفطائر بالشكل ده. وبعدين تضيفوا عليهم جبنة تاني من اي نوع انتوا عايزينه. والشكل التاني للفطاير ان احنا نحط الحشو في نص واحد من العجينة ونقفل عليها بالشكل ده، متأكد انها مقفولة كويس. وبعدين نقطعها طرنشات بالشكل دوت، وبعد كده نحاول نلفها اللفة اللي انا مش عارفة اشرحها دي، وبنحطها في الفرن على درجة 220 لمدة 12 ل 15 دقيقة. وكده نبقى عملنا فطائر دول البحر الأبيض المتوسط، واسمها جاي من إن مكوناتها موجودة في بلاد بحر الأبيض المتوسط، يعني مش أكتر من كده. طعمها بيبقى حلو جدا خصوصا وهي سخنة، فياريت تجربوها، متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. يلا باي.